السلام عليكم، مرحبا بكم معنا. باللبن بلا بيض كتجي ساهله واقتصادية وبلا سميده، غير بالدقيق ديال الفينو. بسم الله. غادي نحتاجو نص لتر ديال اللبن، نص كاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده، واحد sachet ديال ال vanille، معلقه ديال ال confiture ديال المشماش. بالنسبة لهاد المعلقة تاع ال confiture راه كتبقى اختيارية، انا كنديرها في الكيكه وكنديرها في الحرشه حيت كتعطيها داك اللون مذهب. جوج خمارات حمرين. غادي نخلطوا المكونات كاملين حتى ينسجموا لنا مع بعضياتهم، وغادي نزيد 3 كيسان ديال الدقيق ديال الفينو وغادي نخلط مزيان. غادي نجيب واحد المقله اللي دهنتها بالزبده ودرت فيها الفينو صافي، وغادي نكبو فيها الحرشه نتاعنا. غادي ندخلها للفران. بطبيعة الحال كنطيبوها كيف ما كنطيبو الكيكه العادية، الفران تيكون بارد، كنشعلو عليها من التحت حتى تطيب، عاد كنشعلو عليها من الفوق وكنقدموها بالصحة والراحة.